إمكانية سحب قاعدة البورد للخارج وحتى قلبها، القدرة على استيعاب أكبر نوع من البوردات حتى ولو كانت بحجم XL ITX، حامل لكارت شاشة مرفق مع الكيس، إمكانية استيعاب أي كارت شاشة يخطر على بالك حتى ولو كانوا مجموعة مع بعض، شاحن لاسلكي للهواتف بقدرة 15 واط، اوبتيكال درايف أو قارئ أقراص من نوع DVD، وحتى أنك تستطيع تركيب قارئ للأقراص المرنة، شاشة لمس للتحكم في الRGB والمراوح، خامات تصنيع قوية جدا، عزل قوي للصوت والضوضاء، مقاومة غبار جيدة، سهولة في تركيب الباور سبلاي، تغيير الواجهة الأمامية، نظام تهوية جبار جدا، 3 مراوح مرفقة مع الكيس، إمكانية استيعاب وحدات تخزين كثيرة، العديد من الملحقات. هذا الطرد أضخم طرد وصلني من يوم ما فتحت القناة، بوزن يتعدى 20 كيلوغرام، على حجم ضخم جدا، وهذا لأنه يحتوي على وحش مرعب في الداخل، كيس سعره أكثر من $300، ومع الشحن سيصل لأكثر من $400، أي بنفس سعر تجميعة متوسطة. في هذا المقطع سنتكلم عن الأمور والخصائص اللي خلت الكيس يوصل لهذا السعر. أولا، تغليف جيد، وللأسف الطرد كان مفتوح من قبل من طرف الجمارك الجزائرية. كما هو ظاهر، علبة إكسسوارات كبيرة أيضا أو بالحجم العائلي، وتحتوي على العديد من المكونات، سنشرح وظيفتها بالتفصيل بعد قليل. وقبل التكلم عن الميزات الرهيبة للكيس، دعونا أولا نكتشف بقية المكونات الموجودة في الداخل. دفتر لكتيبات الإرشادات، أعتقد أنكم تعرفوا رأيي جيدا في دفاتر كتيبات الإرشادات لأن أغلبها تكون مجرد تكاليف إضافية، لكن في حالتنا اليوم كانت مفيدة جدا بالنسبة لي لأن الكيس مليان إكسسوارات فرعية. وأيضا لدينا علبة في الأعلى بترتيب ممتاز جدا، مثبتة بحزامات بلاستيكية، وأكيد أننا نحتاج لمقص لفكها، يجب توخي القليل من الحذر عند نزعها. ولكي أكون صريح، من أحد الأشياء الجميلة اللي لاحظتها أن جودة المنتجات فائقة وممتازة جدا، كما هو ظاهر العديد من الإكسسوارات والمكونات، وأكيد سنشرح وظيفتها بالتفصيل بعد قليل. إذا رجعنا للكيس فإن كل شيء فيه يصرخ بالعظمة، وبالمناسبة الأخ هذا هو فلاج شيب أو أقوى كيس عند بيكوايت حاليا، ويدعى الدارك بيس 901، ويعني أنه الأضخم والأغلى والأكثر مميزات. ومن حيث الألوان يوجد باللون الأبيض واللون الأسود، يأتي بتصميم كلاسيكي وفخم جدا، من أول نظرة تعرف أنه كيس هاي اند حقيقي. اما حجمه ايضا كبير جدا، ارتفاع الكيس من القاعدة يصل الى غاية 57 سنتيمتر بينما عرضه حوالي 30 سنتيمتر، ومن حيث العمق فانه يتعدى 60 سنتيمتر، وكل هذا بوزن ثقيل جدا مع خامات تصنيع جبارة، تقريبا مصنع بالكامل من المعدن، حتى شبكات تهوية لتكون بلاستيكية في اغلب الكيسات نجدها مصنوعة من المعدن في هذه الحاوية، فعلا امر جميل جدا. لكن رغم ذلك توجد بعض الاجزاء مصنوعة من البلاستيك. اما المقدمة تصميمها كلاسيكي جدا وتحمل شعار بيكوايت في الأسفل، وقد يبدو لك أنها لا تحتوي على أي أشياء مغرية، لكن الحقيقة عكس ذلك، نستطيع فكها بسهولة وبدون فتح أي براغي، بمجرد ضغطها في الأسفل تسحب للخارج. الأمر هذا عادي ويوجد في كيسات كثيرة، لكن الأمر الغير عادي أنه يحتوي على شاشة لمس في الأعلى، نستطيع من خلالها التحكم في عدة أمور مثل إضاءة الRGB الذي بالمناسبة يوجد LED Addressable RGB ممتد من اليسار إلى اليمين، تصميمه ممتاز جدا ومتناسق مع الكيس بشكل مثير للإعجاب. ومن خلال هذه الشاشة نستطيع التحكم في الأوضاع والألوان، وليس هذا فقط بل نستطيع التحكم في سرعات المراوح أيضا، سأتكلم عن ذلك أكثر بعد قليل. وهذا شكل الواجهة بالكامل، في المنتصف زر للتشغيل، والجيد أنه يقاوم الضغط قليلا، بالنسبة لي أمر ممتاز جدا لأنه يوحي أن المنتج عالي الجودة. وكما هو ظاهر لدينا 4 منافذ USB Type A ممتازة جدا، خصوصا إذا أنت شخص شره للموارد، بالنسبة لي أمر رائع جدا لأن ال4 منافذ ستكون كافية في الأمام. وليس هذا فقط بل لدينا منفذ تايب سي جيد وممتاز، لكن الصراحة كنت أفضل وجود 3 أو 2 على الأقل لأن الكيس سعره مش رخيص أبدا، خصوصا أن التايب سي منفذ المستقبل. أما إذا صعدنا للأعلى سنكتشف هذا الجزء المميز، شاحن لاسلكي للهواتف بقدرة 15 واط، يعني سيوفر عليك عناء الكابلات المزعجة، فعلا إضافة قوية جدا. وخلف الشاحن أو في الأعلى لدينا فلتر معدني ينزع بسهولة بمجرد ضغطتين في الأمام، والجيد أنه مزود بأغطية بلاستيكية في الأسفل لمنع تسرب الغبار، وأكيد ستنزع في حال استخدام مراوح إضافية أو في حال استخدام مبرد مائي. ومن أحد الأشياء المثيرة للاهتمام التي لاحظتها في هذا التصميم أنه عند الضغط على زر فتح الفلتر، حتى إذا ضغطنا بالغلط مرة أخرى في نفس المكان لن يقفل القفل على الفلتر، لأن المصمم يعرف أنك تريد نزعه، لكن عند نزعه وتركيبه مرة أخرى سيقع في مكانه مباشرة بدون أي مشاكل، فعلا تصميم عظيم جدا. أما
الأبواب والبداية بالباب الرئيسي أو الزجاجي، وبالمناسبة قبل فتحه اكتشفت شيء طريف ومفيد عند فتح البراغي، لن تحتاج لنزعه بالكامل، والجيد أنه يبقى ملتصق في مكانه. الأمر هذا رائع لأني أضعت الكثير والكثير من البراغي، غالبا أتركها في الطاولة وللأسف كان الكثير منها يضيع مع الوقت. إذا رجعنا للباب الرئيسي نكتشف أنه مصنوع من الزجاج المقوى، وزنه ثقيل كالعادة ويحتوي على حواف معدنية رفيعة. أما في الجهة الأخرى أكيد نجد باب معدني مرة أخرى. عادة ما تكون الأبواب الخلفية بدون أي إضافات، لكن لدينا هذه المرة شبكة للتهوية ممتدة بطول الباب، عرضها حوالي 15 سنتيمتر. أكيد سنكتشف دورها بعد قليل. ومن حيث قواعد الكيس السفلية جميلة بسيطة قوية جدا في نفس الوقت، والجيد أنها تحتوي على مطاط في الأسفل للحفاظ على الطاولة من الخدوش المحتملة أثناء تحريك الكيس. أما المراوح وما أدراك ما المراوح، لدينا 3 مراوح رئيسية في الكيس، 2 في الأمام وواحدة في الخلف بحجم 140 ملم. وبالمناسبة تعد مراوح بكوايت واحدة من أفضل المراوح التي ممكن تستخدمها على الإطلاق، سعرها حوالي $30 بدون مصاريف الشحن، أي أن سعرهم مجتمعين أكثر من $100. تأتي بسرعة 2400 RPM، وبالمناسبة بالنسبة لمروحة بحجم 140 ملم يعد أمر جيد جدا. لكن الأجمل هو مستوى الضجيج أو النويز، لأنه عند أقصى مستوى لن يتعدى ضجيج 37 ديسيبل، وبالمناسبة الديسيبل هي وحدة لقياس الضوضاء. تموضع المراوح جدا فعال. المراوح الأمامية تسحب الهواء البارد من الخارج إلى الداخل، والمروحة الخلفية تخرج الهواء الساخن إلى الخارج. قد يبدو لك عزيزي المشاهد أن الاير فلو أو تدفق الهواء مش الأفضل في هذا الكيس بسبب أنه مغلق من الأمام. صحيح، معك حق، لكن بحركة بسيطة نستطيع حل هذا الأمر. فقط افتح علبة الإكسسوارات الفرعية وركب هذا الجزء في الأمام مكان الواجهة المغلقة. بالنسبة لي الواجهة المغلقة أكثر جمالية، لكن إذا أنت شخص تبحث عن الأداء كل الحلول موجودة. ممكن تستخدم الجزء المغلق في الشتاء والجزء الشبكي في فصل الصيف. نزعها بسيط جدا ولا يحتاج إلى أي براغي أو وقت، وأيضا تركيبها أسهل وأمتع. وبهذا حصلنا على تهوية أفضل بكثير. وبخصوص استيعاب المراوح، يمكن لهذا الكيس أن يتسع إلى 11 مروحة. نعم كما سمعت، 11 مروحة. أولا لدينا 3 مراوح في الأمام بحجمين مختلفين، 140 أو 120 ملم، وهذا يعني أن الواجهة الأمامية ممكن تستوعب أغلب الأحجام حتى 420 ملم. أما في الخلف يمكن استخدام مروحة واحدة فقط بحجم 120 أو 140 ملم، وفي الأعلى لدينا 3 مراوح وللأسف بحجم 120 ملم فقط، أي أننا لا نستطيع تركيب مبرد مائي بحجم 420 ملم في الأعلى رغم أن الكيس كبير الحجم. وأيضا يمكن تركيب 3 مراوح في الجنب بحجم 120 ملم، أي أنه مكان إضافي أيضا في حال استخدام مبرد مائي بحجم 360 ملم، وهذا ما يفسر وجود ثقوب في غطاء الكيس الخلفي. وكل هذا لكي نحصل على أفضل تهوية ممكنة. ولكي نحصل على هذه الميزة سنحتاج لفك هذا الجزء أولا، وبالمناسبة الجزء هذا مهم جدا، سأشرح وظيفته بعد قليل. وبالعودة إلى علبة الإكسسوارات مرة أخرى، نحتاج إلى تركيب هذا الجزء، وبمجرد تركيبه نستطيع تركيب 3 مراوح بحجم 120 ملم أو مبرد مائي بحجم 360 ملم. أما في الأسفل لدينا مروحة أخرى بحجم 140 أو 120 ملم. المروحة هذه مميزة جدا جدا، لكن لاستغلال الوضع نحتاج أولا إلى فك مكان الهاردات، لأكيد سأتكلم عنها بعد قليل. وفي هذا المكان تركب المروحة، وظيفتها تهوية الباور سبلاي وكارت الشاشة. الباور سبلاي نعم، لكن كيف تهوي كارت الشاشة بحكم أن الكيس مغلق من الأعلى؟ في الحقيقة الأمر بسيط جدا، وكالعادة نذهب إلى علبة الإكسسوارات ونركب هذه القطعة مكان القطعة الأولى المغلقة لتأتي راكبة مع الكيس، وبهذا ستسحب المروحة هواء بارد من الأسفل. يكون موجه نحو كرت الشاشة، وكل هذا للحصول على أداء أفضل. وصراحة نظام التهوية في هذا الكيس خطير جدا ومن أفضل ما شاهدت على الإطلاق، والأجمل فيه أنه متغير، يعني إذا كان الجو بارد ممكن تغلق كل مداخل التهوية. فعلا شيء قوي جدا. ومن ناحية توافق مع كروت شاشة، صراحة الأمر مثير للسخرية كثيرا. عادة ما نبحث عن كيس يتسع للكروت الكبيرة في الحالات العادية، لكن إذا عندك كيس مثل هذا ستكون مضطر للبحث عن الكروت الضخمة فقط، لأن هذا الكيس كفيل أن يجعل أضخم كرت يبدو مثل القزم في الداخل. فمثلا هذا شكل كارت ال RTX 2070 في داخل الكيس، يبدو مثل لعبة صغيرة، علما أن كارت ال RTX 2070 مش صغير أبدا. وحرفيا الكيس هذا ممكن أن يتسع لكارتين مثل هذا خلف بعضهم. وليس هذا فقط، الجيد أن
لدينا حامل لكرت شاشة يأتي في العلبة اللي كانت داخل الكيس، يأتي باللون الأسود الكامل. أما خامات التصنيع فهي خليط ما بين المعدن والبلاستيك، خصوصا الجزء العلوي الذي يمسك بكرت الشاشة من الأعلى، وهذا ممتاز جدا لتجنب أي تماس كهربائي، خصوصا في الكروت التي تأتي بدون باك بليت كما هو الحال في هذا الكرت. ومن الجميل أنه مزود بقاعدة مغناطيسية، يعني يثبت في مكانه بدون أي براغي، وأكيد سيكون هناك ثبات أكثر بإضافة وزن كرت الشاشة. وتركيبه بسيط جدا، أولا لدينا برغي للتحكم في ارتفاع الحامل، والبرغي الآخر لتحديد سمك الكرت. لكن أروع شيء في كل هذا الحامل هو طريقة إخفاء كابلات الباور في كرت الشاشة. صراحة منظرها سيء وغير منظم أبدا في أغلب التجميعات، ولتنظيمها الأمر بسيط جدا. أولا ركب كابل الباور أو كابل ال8 بن، انزع هذه القطعة البلاستيكية من الحامل، ضع الكابل داخل الحامل، وازنه في مكانه بشكل صحيح، وأخيرا اغلق على الكابل، ومبروك عليك شكل منظم وراقي. وقد يبدو لك عزيزي المشاهد أن الكيس لا يدعم الكارت بالوضع الرأسي أو الطولي لعدم وجود فتحات عمودية في الكيس، لكن بسهولة شديدة نستطيع فعل ذلك. فقط افتح هذه الواجهة واقلبها بهذا الشكل، وبهذا نستطيع تركيب كرت شاشة بشكل طولي بدون أي مشاكل. ومن حيث التوافق مع البوردات الأمر مثير جدا للاهتمام. حرفيا الكيس هذا ممكن يتسع لأي بورد تخطر على بالك، حتى بوردات السيرفرات. ولكي أوضح الأمر أكثر، هذه بعض المقاسات الشائعة للبوردات. من ناحية المستخدم العادي فإن بوردات الاي تي اكس تعتبر ضخمة نوعا ما، لكن الكيس هذا يتسع لما هو أكبر بكثير، مثل بوردات الاكس ال اي تي اكس والاي اي تي اكس. ولحسن الحظ أمتلك واحدة من هذه الأحجام. البورد هذه خاصة بمعالجات الزيون، ضخمة جدا جدا كما هو ظاهر، وحجمها مبالغ فيه نوعا ما. البورد هذه من نوع AITX، لكن رغم ذلك توجد بوردات أضخم منها من ناحية الحجم، وهذا شكلها داخل الكيس. ورغم أنها ضخمة جدا جدا إلا أن حجمها أصبح متواضع داخل الكيس، وحتى أن لدينا فراغ ملحوظ في الأسفل أو الأعلى وحتى في اليمين. فعلا أمر جميل جدا. ولكي أعطيك صورة أكثر عن ضخامة هذا الشيء، لاحظ شكل علبة بورد البي 550 كيف تبدو بداخل هذا الوحش، ويجب أن تعرف أن هذا شكل العلبة بالكامل، فما بالك بشكل البورد. ورغم ذلك لم أتحدث عن الأجمل بعد، لأن الكيس هذا فيه خاصية خطيرة وقوية جدا جدا جدا، أول مرة أشاهدها في كل الكيسات. نستطيع سحب قاعدة البورد للخارج بالكامل بطريقة سلسة جدا لأبعد الحدود وبدون أي عوائق أو مشاكل، وذلك بهدف الحصول على سهولة ومرونة في تركيب البورد. وصراحة طريقة خلت عملية تركيب سهلة وممتعة للغاية. وبهذا نستطيع إرجاع البورد للداخل بكل سلاسة بعد الانتهاء من عملية التركيب. ورغم كل ذلك توجد أمور أجمل في هذا الكيس، فمثلا نستطيع سحب القاعدة للخارج للتركيب بشكل أريح وبدون أي وجع رأس. وليس هذا فقط، أيضا يستطيع الكيس القيام ببعض الحركات الأكروباتيكية رغم أن حجمه كبير، بحيث نستطيع قلب كل المكونات بشكل بهلواني، بحيث يصبح كارت الشاشة في الأعلى وبقية المكونات في الأسفل. كنت أرغب في فعل ذلك، لكن ما شاء الله المقطع أصبح طويل جدا. إذا مهتمين سأنزل حلقة عن هذا الأمر في سلسلة التجارب، فقط اكتب لي في التعليقات. ومن ناحية التخزين أو الأقراص أيضا الموضوع مغري كثيرا. الكيس هذا ممكن أن يتسع إلى 16 وحدة تخزين صغيرة من نوع 2.5 بوصة، أو 7 وحدات كبيرة من نوع 3.5 بوصة، أي أنك تستطيع استخدامه كسيرفر للتخزين بدون أي مشاكل. أولا لدينا رفين في الأسفل، كل واحد منهم يتسع إلى وحدتي تخزين HDD من نوع 2.5 إنش، وأكيد يدعم ال SSD أيضا. فقط ركبها بهذا الشكل، واحدة في الأسفل والأخرى في الأعلى. ومن أحد الأشياء التي تحسب لهم أيضا أنه عند تركيب ال HDD بحجم 3.5 بوصة لن تحتاج إلى أي براغي مزعجة. عندهم أيضا إصدار قديم لكن يحتاج لبراغي عند تركيبه، لكن لحسن الحظ الكيس هذا مرفوق بالإصدار الثاني أو الأحدث الذي لا يحتاج إلى أي براغي. فقط أفتحه بهذا الشكل من الجهات الأربعة وادفع الهارد بالداخل، وبعدها وازن فتحات الهارد مع هذا التجويف ضغطة بسيطة من كافة الجهات. ومبروك أصبح الهارد جاهز للاستخدام. صراحة شكل جدا جدا منظم، لكن الكيس يأتي مع رفين فقط إذا أردت طلب ال5 رفوف الأخرى. لحسن الحظ أنها متوفرة على موقعهم الرسمي. حسنا، فلنفترض أنها معنا حاليا. أين يمكن تركيبها؟ أعتقد أنكم تذكروا جيدا مكان المبرد المائي الجانبي. فقط أنزعوا وركب هذه القطعة، وبعدها انزع هذا الجزء البلاستيكي الصغير بضغطة صغيرة فقط، وبهذا تستطيع تركيب الهارد في مكانه بسهولة شديدة وبدون أي عناء. والأمر الممتاز في هذا هو أنك
أن كابلات الباور والساتا تكون في الواجهة الخلفية، مما يعطي شكل منظم جدا. وبحكم أن الباب الخلفي للكيس فيه شبكة، ممكن يتسرب بعض الغبار مباشرة نحو الكابلات، ولهذا صمموا هذه القطعة، فقط ركبها بهذا الشكل للحماية من الغبار المتسرب، يعني تحمي من الغبار وفي نفس الوقت تصميمها أنيق جدا. وأيضا نجد في الخلف مكانين إضافيين في حال تركيب وحدات تخزين خارجية بحجم 2.5 إنش. ومن الاشياء الطريفه جدا ان الكيس يدعم مكان لاضافه اوبتيكال درايف او قارئ اقراص DVD، صراحه غير ضروري وبدون فائده في وقتنا الحالي. الاقراص عفى عنها الزمن لان حجمها صغير جدا، لكن يمكن استغلال الوضع وتركيب قارئ اقراص من نوع بلوراي. النوع هذا جيد وكان يعتبر قارئ مستقبلي في وقته لانه يتسع حوالي 50 جيجا عكس DVD اللي كانت سعته قليله جدا. وايضا حتى يمكن استخدام قارئ اقراص مرنه. اكيد انا هنا امزح فقط، رغم ان الكيس بالفعل يدعم هذا القارئ، لكن انسب استخدام لهذا المكان من وجهة نظري هو تحويله لمنافذ USB اضافية، وايضا لقارئ بطاقات ذاكرة مثل CF Express والSD كارد. صراحة اعتبر ان هذا المكان مفيد جدا، وخصوصا انه يمكن اخفاؤه بسهولة. ومن ناحية الباور سبلاي حصلت على أكثر تجربة ممتعة في التركيب على الإطلاق، والسبب في ذلك طريقة التركيب المميزة. أولا انزع هذا الجزء المعدني، ومن الجيد أن البراغي مثبتة ولا تحتاج للنزع. ركب هذا الجزء المعدني في الباور سبلاي الخاص بك بهذا الشكل من الجهات الأربعة، وأكيد إذا عندك باور سبلاي من نوع موديلور ستكون العملية أمتع وأسهل لأن الكابلات مزعجة في التركيب. وأخيرا ضع الباور سبلاي في مكانه الصحيح مع ضغطة حارة للتركيب. واكثر شيء عجبني ان هذا المكان واسع جدا بحيث نستطيع تركيب الكابلات في دون اي مشاكل او عناء او جهد كبير. فعلا شيء رائع جدا. وبما ان اغلب او كثير من سكان وطننا العربي هي عبارة عن مناطق صحراوية، يجب التحدث قليلا عن مقاومة الغبار. موضوع الغبار جدا مستفز بالنسبة لي لاني اعيش في منطقة شبه صحراوية. الكيس هذا مزود بثلاث فلاتر رئيسية، واحد في الاعلى سبق وتكلمنا عنه في بداية المقطع. الفلتر هذا يعتبر اقل الحماية من ناحية الغبار لان المسامات فيه واسعة جدا، لكن من الجيد أنه يمكن قفل المكان. أما الفلتر الثاني موجود في الأمام، المسامات فيه صغيرة جدا مما يسمح بمقاومة أكثر للغبار، وأيضا ينزع بسهولة وبدون أي براغي. وأكيد إذا أردنا حماية أكثر من الغبار نستطيع إغلاق الواجهة الأمامية للكيس. وأخيرا فلتر في الأسفل، بحكم أن الكيس يسحب هواء بارد من الأسفل، أيضا يعتبر مقاوم جيد للغبار بحكم المسامات الصغيرة. وطريقة نزعه أيضا جدا بسيطة، بمجرد سحبة خفيفة فقط يصبح الفلتر معنا. ومن أكثر الأمور التي يتميز بها هذا الكيس وشركة بي كوايت بشكل عام هي الهدوء. الكيس هذا يلمع من هذا الجانب، والسبب في ذلك عدة عوامل. أولا مراوح ممتازة جدا وهادئة بمعدل ضجيج أو ديسيبل لا يتعدى 37. الرقم هذا في عالم المراوح يعتبر ممتاز جدا. وأيضا الكيس مزود بإسفنجات عازلة للصوت في كل مكان تقريبا، وذلك للحد قدر الإمكان من انتشار أو تسرب الصوت للخارج. فمثلا لدينا عازل عملاق في الباب الخلفي وأيضا في الواجهة الأمامية، وليس هذا فحسب، أيضا في سقف الكيس. فعلا شيء قوي جدا. وللعلم فقط اسفنج الفوم يعزل الصوت بشكل ممتاز وقوي جدا ويعطي فرق واضح وملحوظ. حسنا، ما هو رأيي في كيس دارك بيس برو 901؟ اولا لكي اكون صريح، سعر $300 مش رخيص ابدا بالنسبة لسعر كيس بي سي، لكن في نفس الوقت انت تحصل على مميزات كثيرة وكثيرة مقابل كل دولار تدفعه. يجب ان لا ننسى ان هذا الكيس موجه للفئة العليا، يعني اقل شيء تجميعة $2000 او اكثر، واكيد ان هناك مقطع قادم عن تجميعة خارقة. وبالنسبة للمزايا كانت جبارة جدا، ابتداء من شاحن لاسلكي للهواتف، شاشة لمس للتحكم في الRGB والمراوح، حامل لكرت شاشة مرفق مع الكيس، إمكانية سحب قاعدة البورد للخارج، وحتى قلبها، خامات تصنيع قوية جدا، عزل قوي للصوت والضوضاء، مقاومة غبار جيدة، سهولة في تركيب الباور سبلاي، تغيير الواجهة الأمامية، نظام تهوية جبار جدا جدا، 3 مراوح مرفقة مع الكيس، إمكانية استيعاب وحدات تخزين كثيرة، العديد من الملحقات مثل البراغي وحزامات ضبط الكابلات والكثير من المميزات الأخرى. شخصيا وقعت في غرام هذا الكيس لأن فيه كل المميزات التي أحتاجها، خصوصا أني أكره الRGB، وسيكون بالتأكيد الكيس الأساسي عندي. إذا تبحث عن بناء تجميعة هاي أند قوية وتبحث عن كيس قوي بكل تأكيد، الدارك بيس برو 901 سيكون حل جبار لهذا الغرض. إذا وصلت لهذه النقطة من الفيديو علق بتم لكي أعرف أنك صديق وفي للقناة. كان معكم صديقكم مفتاح، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.